السلام عليكم ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا يجي جديد خيات أبو سعود. هذا قطن هندي مال نام هذا قطن هندي برايس كم 25 درهم. هذا صار يجي بلاش. هذا شوف 4 يجي 100 درهم. هذا نقشة يجي عربي نام أوجت نام. شوف هذا لون. شوف هذا لون أوجت في موجود. شوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف هذا فنان. هذا فنان اوجت حلو. هذا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف هذا لونه هيد. هذا قطن هندي. شوف هذا لونه هيد بعد لون في موجود. هذا هيد. هذا اوجت فنان. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا نقشة. هذا نيو كولكشن اي شيء نفريد توصيل في موجود خيط ابو سعود. هذا شوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا لون فنان 100% 100% गारंटी. هذا بيور اصلي هندي कॉटन. هذا شيلا كندورا تمام. اي شيء نفريد ان شاء الله حصل ما في مشكلة. هذا اوجت ما شاء الله. هذا بالتوصيل في موجود خيط ابو سعود. اي شيء نفريد ان شاء الله حصل ملابس. السلام عليكم.